الله الرحمن الرحيم. كتاب الجهاد. باب فضل الجهاد والسير وقول الله تعالى: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليهم حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم إلى قوله وبشر المؤمنين. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما: الحدود والطاعة. بسند المتصل منا إلى الإمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الجوفي رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وقيوده وبركاته آمين. قال حدثنا الحسن بن الصباح قال حدثنا محمد بن ثابت قال حدثنا مالك بن مغول قال سمعت الوليد بن عيسار ذكر عن أبي عمرو الشيباني قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت: يا رسول الله أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة على ميقاتها. قلت: ثم أي؟ قال: ثم بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. فسكت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ولو استزدته لزادني. قوله قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا سفيان قال حدثني منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية وإن استنصرتم فانفروا. قوله قال حدثنا مسدد بعد الفتح فتح مكة के बाद हिजरत नहीं, हिजरत न होने के माना यह है कि हिजरत फर्ज नहीं है। فتح मक्का से पहले हिजरत फर्ज थी और उससे ईमान की अलामत नहीं जाती, लेकिन فتح मक्का के बाद हिजरत फर्ज नहीं। अलबत्ता जहाँ आदमी को दीन के ऊपर अमल करना मुमकिन न रहे तो वहाँ से हिजरत करना काफी वाजिब है। हिजरत तो नहीं है, जहाज है और नीयत क्या इस बात की नीयत रखते तो मैंने बेटा दीन के ऊपर अमल करूँगा और वो कभी दोस्त बताएंगे तो छोड़ना पड़ा इसको तो जो कि तुमको जहाज से दिखाया जाए। قوله قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد قال حدثنا حبيب بن ابي عمرو عن عائشه بن طلحه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم انها قالت: يا رسول الله نرى الجهاد افضل العمل فلا نجاهد. قال: لكن افضل الجهاد حج مبرور. وبه قال حدثنا اسحاق قال اخبرنا عفان قال حدثنا همام قال حدثنا محمد بن جهاده قال اخبرني ابن حسين ان غطوان حدثه ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه قال: جاء رجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل يعدل الجهاد. قال: لا اجده. قال: هل تستطيع اذا خرج المجاهد ان تدخل مسجدك فتقوم ولا تفطر وتصوم ولا تفطر؟ قال: ومن يستطيع ذلك؟ قال ابو هريره: ان فرس المجاهد ليهتم في طيوله فيكتب له حسنات. तो वो भी जब करता है तो वो भी हसनात से जाते हैं, जब बड़ा ध्यान से जाते हैं। باب أفضل الناس مؤمن مجاهد بنفسه وماله في سبيل الله وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم إلى قوله ذلك الفوز العظيم. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثني عطاء بن يزيد ان ابا سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه قال: قيل: يا رسول الله أي الناس أفضل؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مؤمن يجاهد في سبيل الله بنفسه وماله. قال: ثم من؟ قال: مؤمن في شيء من الشعار يتقي الله ويدع الناس من شره. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب ان ابا هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: مثل المجاهد في سبيل الله والله اعلم من المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم وتوكل الله للمجاهد في سبيله بان يتوفاه ان يدخله الجنه او يرجعه سالما مع اجر وغنيمه. توكل الله अगर वो जब उसकी बात होगी तो उसको जीवन में डाले करेगा, जब वो लड़का कर जाएगा कराची के साथ महाराष्ट्र और सवाब के साथ और जो है मतलब
جو ہوتا ہے حج اور غنیمت دونوں میں ہے، اور یہ جو ہوتا ہے صرف حج میں یہ ہوتا ہے غنیمت جو ہے وہ نہیں، بلکہ حج اور غنیمت دونوں یکساں ہیں. جی باب الدعاء بالجهاد والشهادة للرجال والنساء. وقال عمر رضي الله تعالى عنه اللهم ارزقني شهادة في بلد رسولك. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف عن مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم انه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل على ام حرام بنت ملحان فتطعمه وكانت ام حرام تحت عبيدة بن صامت رضي الله تعالى عنه فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم فأطعمته وجعلت تقي ربه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظه ويضحك. قالت فقلت ما يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من النبي عرضوا علي غزاة في سبيل الله يركبون فلج هذا البحر ملوكا على الأسرة قال مثل الملوك على الأسرة شك إسحاق. قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منه فدعا لها رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم وضع رأسه ثم استيقظه وهو يضحك. فقلت من يضحكك يا رسول الله؟ قال ناس من النبي عرضوا علي غزاة في سبيل الله كما قالت الأولى. قالت فقلت يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منه. قال انت من الأولين. فركبت البحر في رمال معاوية بن ابي سفيان وقرعت عن دابتها حين خرجت من البحر فهلكت. یہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہدایت کرتے ہیں ام حرام بنت ملحان رضی اللہ تعالی عنہا فرماتے ہیں جو ام حرام بنت ملحان تھی یہ حضرت انس کی خالہ تھی، حضرت انس کی خالہ تھی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی جو ماسک کا مطلبیت ہے اس کا نام رات کی وجہ سے، یعنی والدہ کی لحاظ کی رضا خالہ تو آپ وہاں سے رعایا کرتے ہیں وقت تو آپ وہ کچھ رعایا کرتے نہیں آپ سے، اور جو حضرت عبادہ بن عامر رضی اللہ عنہ سے نکاح یہ مطلب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اور عادت ہوئی، انہوں نے کھانا کھلایا اور جعلت تفصیل آتا اور وہ آپ کے سر میں دھویں تیار کر رہے ہیں، تشریح استعمال کرتے ہیں اور دھویں تیار کرتے ہیں بڑا یقین ہمارا دھویں تیار کرتے ہیں بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اسی میں سو گئے تو مت سے پڑا پھر بیداریوں ہو گیا تھا، بیداریوں کے خالص میں کام کر رہے تھے تو میں انہوں نے کہا حرام کر کے میں نے حل کیا تو معلوم نہیں ہوگا یا رسول اللہ آپ کو تو اچھی ہٹا رہی ہے اس بات سے آپ ہم رہے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ نام کی حکومتی روزہ آپ کو نہیں ہے برا سے ضروری تھا میری امت سے کچھ لوگ میں نے میرے پاس پیش کیے گئے خاتون نے دیکھا اپنی امت کچھ لوگوں کو جو جہاز کر رہے ہیں اللہ کے راستے میں جب تک انہیں سبا جہاز رکھا اور سواری کر رہے ہیں سمندر کی موت ہوگا سبا تمہارا موت، یعنی ایسے لوگ جیسے جو سمندر کے ذریعے جہاز کر رہے ہیں سمندر کا سفر طے کر رہے ہیں ملوکن الصلہ اور موت کے اوپر کس طرح سواری کر رہے ہیں جیسے کہ بادشاہ جو ہے تختوں پر بیٹھے ہوتے ہیں، بادشاہ جیسے تخت پر آرام سے بیٹھے ہیں اسی طریقے سے میری حکومت کے لوگ ہیں سمندر کے اوپر سواری سے اس طرح جا رہے ہیں جیسے کہ بادشاہ بیٹھے ہوں تخت کے اوپر اور کالا ملتا ضرور جا رہے ہیں تک کا رہا کالا سفر کی رسول اللہ رسول میں ہاں کہتے ہیں میں نے اکثر کے رسول اللہ کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے دعا فرمائی کہ مجھے بھی ان لوگوں میں شامل کرتے میں ان جہاز میں شامل اور آپ نے دعا فرمائی کہ اللہ اس میں حرام کو بھی ان لوگوں میں شامل کیا تم بڑا حرام کر پھر آپ نے اپنا دوبارہ رکھا سمت کوئی دوبارہ بھی آپ کو بیٹا بھی ہو دوبارہ بھی آپ سوچ رہے تھے تو تمہاری سے ہوگا یا مسیح ضرور علیہ کیا تو جیسے پہلی بات ہوئی تھی ویسے ہی مسیح فرمائی کی دوبارہ مجھے دکھائے گئے ان سے کچھ لوگ جو سمندر کے اوپر سفر کرتے جہاز کرتے تو میں حرام کرنے میں نے اچھا کیا حضور وہاں نہیں جاتی اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیے کہ مجھے بھی ان میں شامل کر دیں تو آپ نے فرمایا انتی میرا سفر تو پہلے سے میں نے خواب دیکھا تھا ان لوگوں میں شامل ہو گئی دوسرے والوں میں نہیں
ये दो व्यक्ति मुसलमान हैं जिनका आपको आपने नजारा कराया गया। उनमें से पहले जिसमें बल्कि में हराम शामिल थी जमाने में तिब्रित के ऊपर हमला किया था मुसलमानों ने, जजीरा के ऊपर। उस वक्त मौसम में हराम मौजूद थी, शामिल थी। तो कहते हैं फरासी के जमाने मावे का मावे के जमाने में ये समंदर के ऊपर सवाल थी, तिब्रित के ऊपर हमला करने के लिए बंदों ने लेकिन जब समंदर से निकली तो घोड़े का सवाल घोड़े से बिल्कुल बाहर लगता कंपनी पर उसका जो खास और ये तो था पहला। और दूसरा जो खास देखा था आपने वो लोग थे जो खूबसूरत दुनिया के ऊपर हमला करने के लिए जो अरेस्ट कर दिया था और उसमें जल्दी करतगी में गया था और उसमें सामने से आगे सामने से वगैरह उसमें उनमें हराम शामिल नहीं थी क्योंकि उनका इंतकाल पहले प्रोजेक्ट से नकल करने को जी। باب درجات المجاهدين في سبيل الله يقال هذه سبيلي وهذا سبيلي. قال ابو عبد الله غزا واحدها غاز هم درجات لهم درجات. وبه قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح عن هلال بن عدي عن عطاء بن يسار عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم من آمن بالله ورسوله وقام الصلاة وصام رمضان كان حقا على الله أن يدخله الجنة جاهد في سبيل الله أو جلس في أرضه التي ولد فيها. قالوا يا رسول الله أفلا نبشر الناس؟ قال إن في الجنة 100 درجة أعدها الله للمجاهدين في سبيل الله ما بين درجتين كما بين السماء والأرض. فإذا سألتم الله فاسألوه الفردوس فإنه وسط الجنة وأعلى الجنة. وراه قال وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. وقال محمد بن فليح عن أبيه وفوقه عرش الرحمن. ومنه قال حدثنا موسى قال حدثنا جرير قال حدثنا ابو رجاء عن ثورة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رأيت الليلة رجلين يأتيان فسعدا بي الشجرة فادخلان دارا هي أحسن وأفضل لم رأت وأحسن منها. قال أما هذه الدار فدار الشهداء. باب الغزوة والروحة في سبيل الله وقاب قوس أحدكم من الجنة. به قال حدثنا معلم بن اسد قال حدثنا وهيب قال حدثنا حميد عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لغزوة في سبيل الله او روحة خير من الدنيا وما فيها. وبه قال حدثنا ابراهيم بن منذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثني ابي عن هلال بن عدي عن ابي الرحمن بن ابي عمرو عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لقام قوس في الجنة خير مما تطلع عليه الشمس وتغرب. وقال الغزوة او الروحة في سبيل الله خير مما تطلع عليه الشمس وتغرب. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابي هازم عن سهل بن سعد رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الروحة والغزوة في سبيل الله افضل من الدنيا وما فيها. باب الحباب الحور العين وصفتهم من يحار فيها الفرق شديدة سواد العين شديد بياض العين زوجناهم بحور العين انكحناهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية وعمر قال حدثنا اسحاق عن حميد قال سمعنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما من عبد يموت له عند الله خير يقوله وان يرجع للدنيا وان له في الدنيا وما فيها الا الشهيد لما يرى من قبل الشهاده فانه يسره ان يرجع للدنيا فيقتل مرة اخرى. قال سمعنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لراحة في سبيل الله او غزوة خير من الدنيا وما فيها. ولقام قوس احدكم من الجنة او قال موضع صيده يعني صوته خير من الدنيا وما فيها. ولو ان امرأة من اهل الجنة اطلعت الى اهل الارض لاضاءت ما بينهما ولملأت ريحا ولنسلكها على رأسها خير من الدنيا وما فيها. باب ثمن الشهادة. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب ان ابا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول والذي نفسي بيده لولا ان رجالا من المؤمنين لا تقيموا انفسهم يتخلفوا عني ولا يجد ما حيلهم عليه ما تخلفت عن سرية تغزو في سبيل الله والذي نفسي بيده لوجدت ان يقتل في سبيل الله ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل ثم احيا ثم اقتل. وبه قال حدثنا يوسف بن يعقوب الصقار قال حدثنا اسماعيل بن علية عن ايوب عن حميد بن هلال عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال اخذ الراية زيد فوصل ثم اخذها جعفر فوصل ثم اخذها عبد الله بن رواحة فوصل ثم اخذها خالد بن وليد عن غير امرأة ففتح له. وقال ما يسرنا انهم عندنا؟ قال ايوب قال ما يسرهم انهم عندنا وعيناه تضرفان.
باب فضل من يقرأ في سبيل الله فما تهون منهم وقول الله تعالى ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وقع وجبا. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثني إلياس قال حدثني يحيى عن محمد بن يحيى بن حبان عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن خالته بن حرام بن حرام قالت نام النبي صلى الله عليه وسلم يوما قريبا مني ثم قيق ويتبسم فقلت ما هذا قال هناك من أمتي ورضوا عليه يركبون هذا البحر الأحمر كالميت على الأسرة قالت فضل الله يجعلني منهم فلعلها ثم نام ثانية فقال مثلها فقالت مثل قولها فأجابها مثلها فقالت فضل الله يجعلني منهم فقالت أنت من الأولين. فخرجت مع زوجها عبادة بن صامت رضي الله تعالى عنه غازيا أول ما ركب المسلمون البحر مع معاوية رضي الله تعالى عنه فلما انصرفوا من غزوتهم قادمين فنزلوا الشام فقربت إليها دابة ركبها فقرأتها فماتت. باب من ينقب أو يطعن في سبيل الله. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا همام عن إسحاق عن أنس رضي الله تعالى عنه قال بعث النبي صلى الله عليه وسلم أقواما من اثنين إلى بني عامر في 70 رجلا فلما قالوا قال لهم قال يتقدمكم فإن أمنوني حتى أبايعهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلا كنتم مني قريبا فتقدم فأمروا فبينما هو يحدثهم عن النبي صلى الله عليه وسلم إذا أمروا إلى رجل منهم فطعنه فأنقذه فقال الله أكبر قلت وربي قال إنما على يقين أصحابه فأعلنوهم إلا رجلا أعرج فأجل الجبل قال همام وأخراه آخر معه فأخبر جبريل النبي صلى الله عليه وسلم أنهم قد لقوا ربهم فرضوا عنه وأرضاهم فقلنا نقرأ أن بلغوا قومنا أن قد لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا ثم نسخ بعض فدعا عليهم 40 صباحا على رعي الأقوان وبني لحيان وبني وقية الذين عصوا الله ورسوله. وبه قال وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة عن الاسود وهو ابن قيس عن زيد بن سفيان رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في بعض المسائل وقدم يتبعه فقال الا يؤتي الا اسمعه لبيت وفي سبيل الله ما لقيت باب من يجرح في سبيل الله. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي بيده لا يسلم احد في سبيل الله والله اعلم من يسلم في سبيل الله الا جاء يوم القيامه واللون لون فالورح والروح ريح. باب قول الله عز وجل وهل تربصون بنا الا مثل الحسنين والحرب سجال. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث قال حدثني يوسف عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله ان عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنه اخبره ان ابا سفيان بن حرب اخبره ان هرقل قال له سالتك كيف كان قتالكم اياه فزعمت ان الحرب سجال ودول وكذلك قتلت الصلاه ثم رسول الله والعاقبه. باب قول الله عز وجل من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الايه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. وبه قال حدثنا محمد بن سعيد الخزاعي قال حدثنا ابو الاعلى قال حدثنا عبد الاعلى عن حميد قال سالت انس رضي الله تعالى عنه وعنه قال حدثنا عمرو بن زراره قال حدثنا زياد قال حدثنا حميد الطويل عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه قال عن انس بن مالك عن قتال بدر فقال يا رسول الله جئت عن اول قتال قاتلت المشركين لئن الله اشهدني قتال المشركين ليرين الله ما اصنع. فلما كان يوم احد وانكشف المسلمون قال اللهم اني اعتذر اليك مما صنع هؤلاء يعني اصحابه وابوا اليك مما صنع هؤلاء يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال يا سعد بن معاذ الجنه ورب النظر اني اجد ريح حامد يحب. فقال سعد فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال انس فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة من سيف وطعنة من رمح ورمية من سهم ووجدناه وقد قتل وقد مثل به المشركون فما عرفه احد الا اخته ببنانه. قال انس رضي الله تعالى عنه كنا نراه قال نظن ان هذه الايه نزلت فيه وفي اسبابه من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه الى اخر الايه. وقال ان اخته تسمى الربيع وكفرت ثنيه امراه فامر رسول الله صلى الله عليه وسلم من قصاص. فقال انس يا رسول الله والذي بعثك بالحق لا تذكر ثنيتها فرضوا بالارث وتركوا القصاص. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان من عباد الله من لو اقسم على الله لا بره. وبه قال حدثنا ابن اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا ابي عن سليمان وراه عن محمد بن ابي عتيق عن ابن شهاب عن خالد بن زيد ان زيد بن خالد رضي الله تعالى عنه قال مسحت الصبح وفي مصاحبه فقدت ايه من الاحزاب كنت اسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرا بها فلم اجدها الا مع قدوه الانصاري رضي الله تعالى عنه الذي جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم شهادته شهاده رجلين وهو قوله من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
باب عمل صالح قبل القتال. وقال ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه انما تقاتلون باعمالكم وقوله يا ايها الذين امنوا لم تقولون ما لا تفعلون سواء عند الله لا قوله بنيان منصور. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا شعبة بن صوار بن فلاني قال حدثنا اسماعيل عن ابي اسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه يقول اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل مقنع من الحديث فقال يا رسول الله اقاتل مسلما قال اسلم ثم قاتل فاسلم ثم قاتل فقتل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عمل قليلا واوجد كثيرا باب من اتاه سهم حرب فقتله. وبه قال قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا حسين بن محمد ابو احمد قال حدثنا شيبان عن قتادة قال حدثنا انس بن مالك رضي الله تعالى عنه انه مر بيع بنت البراء وهي ام حارثة بن سراقة اتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا نبي الله الا تحدثني عن حارثة وكان قتل يوم بدر اصابه سهم عرض فان كان في الجنة صبرت وان كان غير ذلك اجتهدت عليه في البكاء. قال يوم حارثة انها جنان في الجنة وان ابنتي اصاب الفر فلعنة. باب من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن ابي وائل بن ابي رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال الرجل يقاتل للمغنم ورجل يقاتل للذكر ورجل يقاتل ليري مكانه فمن في سبيل الله. قال من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. باب من اخبرت قدمه في سبيل الله وقول الله عز وجل ما كان لاهل المدينة ومن حولهم من الاعراب ان يتخلفوا عن رسول الله الى قوله ان الله لا يضيع اجر المسلمين. وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا محمد بن المبارك قال حدثنا ابن حمزة قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني يزيد بن مريم قال اخبرني عباية بن رفاعة بن نافع بن خديج قال اخبرني ابو عبد اسمه عبد الرحمن بن جبر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما اغبرت قدم عبد في سبيل الله فتمسه النار. باب مسح الغبار عن الراس في سبيل الله. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن كلمة ان ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال له ويعني بن عبد الله يا ابا سعيد فاسمع من حديثه فاتيناه وهو واخوه في حائط لهما يسقيانه فلما رانا جاء فاستبع وجلس فقال كنا ننقل الذين المسجد لبنة لبنة وكان عمار ينقل لبنتين فمر به النبي صلى الله عليه وسلم ومسح الراس الغبار فقال ويها عمار تقتله الفئة الباغية يدعوه الى الله ويدعونه الى النار. باب الاسم بعد الحر والغبار. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد عن هشام بن عروة عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها وعنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رجع يوم الخندق وضع السلاح واقتتل فاتاه جبريل وقد عقل راسه الغلام فقال وضعت السلاح فوالله وضعته فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ها هنا وأوما الى بني قريظة قالت فخرج اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب فضل قول الله تعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله الى قوله وان الله لا يضيع اجر المؤمنين. وبه قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله قال حدثني مالك عن اسحاق بن امر الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الذين قتلوا اصحابه يوم قال 30 عذابا على رجال وغسوانا وقيد عصا الله ورسوله. قال نقل انزلت الذين قتلوا به معونه قران قراناه ثم نسخ بعض بلغوا قومنا قد لقينا ربنا فرجوا عنا ورضينا عنه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو قال عن عمرو انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول اصطلح ناس الخمر يوم احد ثم قتلوا شهداء فقيل لسفيان من اخر ذلك اليوم قال ليس هذا فيه باب ذل الملائكه على الشهيد. وبه قال حدثنا سبعة بن الفضل قال اخبرنا ابن عيينة قال سمعت ابن المنقدر انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه يقول بيده النبي صلى الله عليه وسلم وقد مثل به ووضع بين يديه فذهبت اكشف عن وجهه فنهاني قومي فسمع صوت صائحة فقيل ابنة عمرو او قيل اخت عمرو فقال فقال فلم تبكي وقال فلا تبكي ما زالت الملائكة تظنه بأجنحتها قلت لخلقها وفيه حتى رفع قال ربما قاله. باب من المجاهد ان يرجع للدنيا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة قال سمعت قتادة قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما احد يدخل الجنة يحب ان يرجع للدنيا وله على الارض من شيء للشهيد يتمنى ان يرجع للدنيا فيقتل 10 مرات لما يرى من الكرامة. باب الجنة تحت بارقة السيوف. وقال المغيرة بن شعبة اخبرنا نبينا صلى الله عليه وسلم من قتل منا قال للجنة. وقال عمر رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وسلم ليس قتلنا في الجنة وقتله في النار قال بلى. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا ابو اسحاق عن بن عقبة عن سالم انه مولى عمر بن عبد الله وكان كاتبه قال كتبه لي عبد الله
وكان كاتبه قال كتب إليه عبد الله بن أبي أوفى رضي الله تعالى عنه وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف تابعه الويسي عن ابن دينار عن موسى بن عقبة باب من طلب الولد للجهاد وقال الليث حدثني جعفر بن ربيعة عن الرحمن بن هرمز قال سمعت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سليمان بن داود لا أطوفن الليلة على 100 امرأة وقال 99 كلهن تأتي بفارس يجاهد في سبيل الله فقال له صاحبه قل إن شاء الله فلم يقل إن شاء الله فلم تحمل منهن إلا امرأة واحدة جاءت بشق رجل والذي نفس محمد بيده لو قال إن شاء الله لجاهد في سبيل الله وقطعنا أجمعون. باب الشجاعة في الحرب والجنون. وبه قال حدثنا أحمد بن عبد الملك بن واقع قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأشجع الناس وأجود الناس ولقد فزع به المدينة وكان النبي صلى الله عليه وسلم سبقهم على فرس قال وجدناه ظهرا. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عمر بن محمد بن جبير بن مطعم ان محمد بن جبير قال اخبرني جبير بن مطعم رضي الله تعالى عنه انه بينما هو يسير مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه الناس مقتله من حنين قال قد الاعراب يسالونه حتى اضطره الى حجاره فخطفت رداءه فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال اعطوني ردائي لو كان لي عدد هذه العظام نعم ولقسمته بينكم ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذوبا ولا جبانا. باب ما يتعوض من الجنود. قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابو عوانة قال حدثنا عبد الملك بن عمير قال سمعت عمرو بن المؤمنين الاوزي قال كان كعب رضي الله تعالى عنه يعلم بنيه هؤلاء الكلمات كما يعلم المعلم الكلمان الكتاب ويقول ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتعوض منهن دون الصلاه اللهم اني اعوذ بك من الجن واعوذ بك ان ارد الى ارض العمر واعوذ بك من فتنه الدنيا واعوذ بك من عذاب القبر فحدثت به فمن تصدقه. ومن قال حدثنا مسدد قال حدثنا وابد قال سمعت ابي قال سمعت انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول اللهم اني اعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم واعوذ بك من فتنه المحيا والممات واعوذ بك من عذاب القبر. وهو من حدثني شاهدي في الحرب قاله عثمان عن كعب رضي الله تعالى عنه. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن محمد بن يوسف عن سعيد بن يزيد قال سحبت طلحة بن عبيد الله وسعد عن مقداد بن الاسود وعبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه وما سمعت احدا منهم يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الا ان سمعت طلحة يحدث عن يوم احد. باب وجوب النسير وما يجوز من الجهاد والنية وقوله انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا باموالكم وانفقوا في سبيل الله ذلكم خير لكم ان كنتم تعلمون لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا الى قوله والله يعلم انهم لكاذبون وقوله يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اتخذتم الى الارض فرضيتم بالحياة الدنيا من الاخره فما متاع الحياة الدنيا في الاخرة الا قليل. ويذكر عن ابن عباس رضي الله عنهما فانكروا ثبات السرايا متفرقين ويقال واحد الثبات ثبت. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثنا منصور عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الفتح لا هجرة بعد الفتح ولا جهاد ولا يكون فانفروا. باب الكافر يقتل المسلم باب الكافر يقتل المسلم ثم الكافر يقتل المسلم ثم يسلم فيسدد بعض ويقتل. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يبحث الله الى رجلين يقتل احدهما الاخر يدخلان الجنه يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل ثم يتوب الله على القاتل ويستشهد. وبه قال حدثنا محمد بن قال
وبه قال حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا زهري قال اخبرني عن بكر بن سعيد عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه قال اتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو خيبر بعد ما افتتحوها فقلت يا رسول الله اسلم لي فقال بعض بني سعيد العاص لا تسلم له يا رسول الله فقال ابو هريره هذا قاتل ابن فوقا فقال ابن سعيد العاص وعجبا لرجل تدلى علينا من قديم ظن ينعى علي قتل رجل مسلم اكرمه الله على يدي ولم يهن على يديه قال فلا ادري اسلم له ولم يسلم له قال سفيان وحدثني سعيد عن جده عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال ابو عبد الله السعيدي هو عمرو بن يحيى بن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص باو من قال العصر على الصوم وبه قال حدثنا ادم قال حدثنا شعبة قال حدثنا خالد البناني قال سمعنا بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان ابو طلحه لا يكون على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من اجل الغزو فلما قبض النبي صلى الله عليه وسلم لم اره يفطر الا يوم فطر واضحى باب الشهادة سبع والقتل وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن سمي عن ابي صالح عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الشهداء خمسة المطعون والمبطون والغارق وصاحب الهدي والشهيد في سبيل الله. وبه قال حدثنا بكر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا عاصم عن حفصة بن سيرين عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اطلع بشهادة لكل مسلم. باب قول الله باب قول الله تعالى لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدين في سبيل الله باموالهم وانفسهم الى قوله غفورا رحيما. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق قال سمع ابو البراء رضي الله تعالى عنه وعنه يقول لما نزلت لا يستوي القاعدون من المؤمنين دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم زيدا فجاء بكتف فكتبها وشكرنا من مقتول ضرارته فنزلت لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر. وبه قال حدثنا عبد العزيز وابن الله قال حدثنا ابراهيم بن كعب قال حدثنا ابراهيم بن كعب الزهري وقال حدثني صالح بن كيسان عن ابن شهاب عن قال ابن شهاب الساعدي رضي الله تعالى عنه انه قال رايت مروان بن الحكم جالسا في المسجد فاقبلت حتى جلست الى جنبه فاخبرنا ان زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم املى عليه لا يستوي القاعدين من المؤمنين والمجاهدين في سبيل الله فجاءه من مكتوم وهو يمنها علي قال يا رسول الله لو استطيع بهذا لجاهدت وقام رجل اعمى فانزل الله على رسوله وفخذه على فخذه فتقلت علي حتى خصوا ترد فخذي ثم سري عنه فانزل الله غير من الظلام. باب الصبر عند القتال. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا ابن اسحاق عن موسى بن عقبة عن سالم انه ان عبد الله بن ابي اوفى رضي الله تعالى عنه وعنه كتب فقراته من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا لقيتموهم فاصبروا. باب التحريض على القتال وقول الله تعالى حرضوا المؤمنين على القتال. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا ابن اسحاق عن حميد قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه يقول خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم الى الخندق فإذا المهاجرون والأنصار يحسنون في غلاة واردة ولم يكن لهم عيون يعملون ذلك لهم فلما رأى ما بهم من النصب والجهد قال اللهم إن العيش عيش الآخرة فاقتل من الأنصار والمهاجرة فقالوا يريدون له نحن الذين بايعوا محمدا على الجهاد ما بقينا أبدا. باب حفر الخندق. وبه قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا ابن العزيز عن انس رضي الله تعالى عنه قال جعل المهاجرون والانصار يحفرون الخندق حول المدينه وينقلون التراب على متونهم ويقولون نحن الذين بايعوا محمدا على الاسلام ما بقينا ابدا والنبي صلى الله عليه وسلم يجيبهم اللهم انه لا خير الا خير الاخره فبارك في الانصار والمهاجرات. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق قال سمع البراء رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ينقله يقول لولا انت مهتدينا. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه قال رايت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاحباب ينقل التراب وقد وار التراب بياض به ويقول لولا انت مهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا وانزل السكينة علينا وثبت الاقدام ان لاقينا ان الاولى قد بغوا علينا اذا ارادوا فتنة ابينا. باب من حبطه العذر عن الغد. وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا هنيد ان انس رضي الله تعالى عنه حدثهم
قال رجعنا على وجود تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا سليمان وحرم قال حدثنا حماد وابن زيد عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان في غداة فقال ان اقواما بالمدينه خلفنا ما سلكنا شعبا ولا واديا الا هم نفسه حبسهم العذر. وقال موسى حدثنا حماد عن حميد عن قرنانة عن ابيه رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال ابو عبد الله الاول من يسع باب فضل الصوم في سبيل الله. وبه قال حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا ابو الرجاء قال اخبرنا ابن جريج قال اخبرني يحيى بن سعيد بن سهيل بن صالح انهما سمعا وما لم نبي اياس عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من صام يوما في سبيل الله وعد الله وجهه عن النار 70 خليفا باب فضل النفقه في سبيل الله. وبه قال حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن يحيى عن ابي سلمه انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من انفق زوجين في سبيل الله دعاه خزنه الجنه كل خزنه باب ايكل. ثم قال ابو بكر يا رسول الله ذاك الذي لا ترى عليه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اني لارجو ان تكون منهم. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا فليح قال حدثنا هلال عن عطاء بن يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قام على المنبر فقال انما اخشى عليكم من بعد ما يفتح عليكم من بركات الارض ثم ذكر ظهرة الدنيا وبدا باحداهما وصلى بالاخرى. فقام رجل فقال يا رسول الله او ياتي الخير بالشر فسكت عن النبي صلى الله عليه وسلم قلنا يوحى اليه وسكت الناس فان على رؤوسهم الطير ثم انه مسح عن وجهه الرحضان فقال ان السائل عارف انه هو خير وثلاثه من الخير لا ياتي الا بالخير وان كل ما يملك الربيع يقتل او قال يلم الاخره الخبير أكلت حتى إذا امتدت خاصرتها استقبلت الشمس فخلفت وبالت ثم رفعت وإن هذا المال حاضرة حلوة ونعم صاحب المسلم إلا من أخذه بحقه فجعله في سبيل الله والمسكين فجعله في سبيل الله واليتامى والمساكين والمسلمين ومن لم يأخذها بحقه فهو كالآكل لا يشبع ويكون عليه سيد يوم القيامة. باب فضل من جهز غازيا وخلفه بخير. وبه قال حدثنا ابو عمر قال حدثنا ابن الوارث قال حدثنا الحسين قال حدثني يحيى قال حدثني ابن سلمة قال حدثني بكر بن سعيد قال حدثني زيد بن خالد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا ومن خلف غازيا في سبيل الله بخير فقد غزا. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا همام عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس رضي الله تعالى عنه وعنه ان النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن له يدخل بيتا من المدينه غير بيت مثله الا على ازواجه فقيل له فقال إن يرحمها قتل أخوها معي. باب التحيط من القتال. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا ابن عون عن سلمان قال وذكر يوم الإمام قال كان ثابت بن قيس رضي الله تعالى عنهما وعنهم وقال حتى عن فقيره ويتحنك فقال يا عمي ما يحدث قال لا تجيء قال لا أنا يا ابن أخي وجعل يتحنك يعني من الحنوك ثم جاء فجلس فذكر في الحديث انتشاها من الناس فقال هكذا عن وجوهنا حتى نضارب القوم ما هكذا كنا نفعل مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بئس ما عودتم أقرانكم. رواه حماد. وقد حصل عن قبل قوله عنه هنا في كانت وجوده وحنوك لها فقال الله تعالى لي باب قائم किया है इसका जैसा अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो उसको हनूक की मौजूद है बकाया यहाँ की माया क्यों होगा अल्लाह अनंत से कागल काल की सत्ताई के साथ क्या चीज है जो आपको रोके हुए अल्लाह जल्दी कि आप आए और आकर के तारीफ करें और खाना जब लड़का मैं अभी आता हूँ मैं बताइए वो चाहे अन्नम चाहे रहना तो हनूक कराते हैं तुम मजा कर फिर वो आए और आकर बैठे तो लगा अपने हदीस की ताकत रहना और उसके बाद लोगों विजिट किया तो लोगों ने वो सकत हो गई ये मामा के जब में जो कार्यक्रम निर्दाम के खिलाफ सर्जरी हुई थी उसमें मुताबिक कार्यक्रम को थोड़ी सी सकत का सामना करना पड़ा तो खाना हाथरा आमदूना हत्ता उगालकर पाओ तो ऐसा कि हम अपने शहरों से इस तरीके से निर्माण किया करते थे यहाँ तक कि फिर हम सब मिलकर कौम से तलवार का मुकाबला करते हैं
मुबारक जमाने यहाँ पर तलवार का मुकाबला कर हम के साथ ऐसा नहीं किया करते थे। कोई तरीका बुरा है जिसमें इनकी आदत डाली है अपने हम असर लोग अब क्या हो रहा है इससे उसके जहाँ तोड़ा नहीं है तो पूरा यह है कि जो मुस्लिम का कोशिश कर रहे हैं हम जमाने में ऐसा नहीं किया करते थे। वो ये है दुश्मन के दरमियान और अपने दरमियान कोई और बाकी न रहे जैसे अकेला कोई तरह है उसके बजाय हम ऐसा करते थे जो वो मुकाबला करती थी दुश्मन का। तो जिस तरह कुछ रहे हमने करते करते थे और मुझसे कर रहे वास्तविक रूप में परफेक्ट का सामना करना था। अगर से बात करता है बना जी رواه محمد بن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه باب فضل الطليعه وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا سفيان عن محمد بن منكدر عن جابر رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من ياتيني بخبر القوم يوم الاحزاب فقال الزبير انا ثم قال من ياتيني بخبر القوم فقال الزبير انا فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان لكل نبي حواري وحواري الزبير باب هل يبعث الطليعة وحده وبه قال حدثنا صدقة قال حدثنا ابن عيينة قال حدثنا محمد بن منكدر انه سمع جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كتب النبي صلى الله عليه وسلم الناس قال صدقة وكله يوم الخندق فانتدب الزبير ثم ندب الناس فانتدب الزبير ثم ندب الناس فانتدب الزبير فقال ان لكل نبي حواري وان حواري الزبير من عوام باب سفر الاثنين وبه قال حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابو شهاب عن خالد بن حسان عن ابي قلابة عن مالك بن حويرث رضي الله تعالى عنه قال انصرفت من عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال لنا انا وصاحب لي ابنا واقيم وليؤمكم اكبركما باب الخيل ماخوذ في نواسيها الخير الى يوم القيامه. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الخير في نواسيها الخير الى يوم القيامه. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن حسين وابن ابي السفر عن الشعبي عن عروة بن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الخيل ماخوذ في نواسيها الخير الى يوم القيامه. قال سليمان عن شعبة عن عروة بن جابر وتابعه مسدد عن حسين عن الشعبي عن عروة بن جابر. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن السياح عن ياسر بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم البركة في نواسي الخيل باب الجهاد ماض مع البر والفاجر. لقول النبي صلى الله عليه وسلم الخيل ماخوذ في نواسيها الخير الى يوم القيامه. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا زكريا عن علي قال حدثني عروة البارقي ان النبي صلى الله عليه وسلم قال الخيل ماخوذ في نواسيها الخير الى يوم القيامه الاجر والمغنم. باب من احترق فرسا في سبيل الله بقوله ومن رداء الخيل. وبه قال حدثنا علي بن حفص قال حدثنا ابن المبارك قال اخبرنا طلحة بن سعيد قال سمعت سعيدا يقول رضي الله يحدثنا انه سمع ابا هريرة رضي الله تعالى عنه يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم من احترق فرسا في سبيل الله ايمانا بالله وتصديقا بوعده فان اتباعه وليه وروثه وموله في مثل ميزانه يوم القيامه. باب في الفرس والحمار. به قال حدثنا محمد بن ابي بكر قال حدثنا فضيل بن سليمان عن ابي هازم عن عبد الله بن ابي قتادة عن ابيه رضي الله تعالى عنه انه خرج مع النبي صلى الله عليه وسلم فتخلف ابو قتادة مع بعض اصحابه وهم محرمون وهو غير محرم فرأوا حمارا وحشيا قبل ان يراه فلما رأوه تركوه حتى رآه ابو قتادة فركب فرس فقال له جرادة قتله من يناديه صوته فابوا فتناوله فحمل فعقره ثم اكل واكلوا فندموا فلما ادركوه قال هل معكم منه شيء؟ قالوا معنا رجله فاخذها النبي صلى الله عليه وسلم فاكلها. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله بن جعفر قال حدثنا معمر وعيسى قال حدثنا عمر بن عباس بن سهل عن ابيه عن جده رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم في حائط فرس يقال له ابي قيس فقال بعضهم ابي قيس بالقاف. وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم انه سمع يحيى بن ادم قال حدثنا منقص عن ابي اسحاق عن عمرو بن يمين عن معاذ رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كنت رزق النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له وفين فقال يا معاذ هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ قلت الله ورسوله اعلم. قال فان حق الله على العباد ان يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ان لا يعذب من لا يشرك به شيئا. فقلت يا رسول الله افلا ابشر بهن؟ قال لا تبشرهم فيتكلوا
وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبان قال سمعت قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه كان فزع بالمدينة فسعر النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لنا يقال له ممنون فقال ما راينا من فزع وان وجدناه لبحرا باب ما يذكر منكم من فرح. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال حدثنا سعيد بن الزهري قال اخبرني سالم بن عبد الله بن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول انما تكون في ثلاثة في الفرح والمرض والدار. وبه قال حدثنا اگر خراب آ جائے تو زندگی تو کا مراد جو ہے تو تکلیف کو انسان سے مسلسل رہے اور کبھی سے ظاہر نہ ہو. تھوڑا اگر خراب آ جائے تو سارے لوگوں کو انعام کرے گا. دین کا آدمی تو مصیبت بن جائے گی. اگر خراب مل جائے تو اس سے مصیبت کی حیثیت کر کر تو تکلیف پہنچائے گا زندگی ہوتے. تو جو ناموسل سے جو خراب ہوتے ہیں وہ مجھے پائے جاتے ہیں. اگر سے ناموسل جو اثر کرتے ہیں وہ وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابي حازم بن دينار وكان بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان كان في شيء ففي المرأة والفرس والمسكن. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الخيل لثلاثة وقول الله والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه وفيوزه وبركاته آمين. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الخير لثلاثة لرجل أجر ولرجل ستر وعلى رجل وزر فأما الذي له أجر فرجل ربطها في سبيل الله فأطال لها في مرج أو روضة فما أصابت في فيلها ذلك من المرج أو الروضة كانت له حسنات ولو أنها قطعت فيلها فاستنت شرفا أو شرفين كانت أرواحها وآثارها حسنات له ولو أنها مرت بنهر فشربت منه ولم يرد أن يسقيها كان ذلك له حسنات. ورجل ربطها فقرا ورياء ونواء لأهل الإسلام فهي جزر على ذلك. وسئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الحمر فقال ما أنزل علي فيها إلا هذه الآية الجامعة الفاظة فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. باب من ضرب دابة غيره في الأرض. وبه قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا ابو وقيل قال حدثنا ابو المتوكل الناجي قال اتيت جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله تعالى عنه وعنه فقلت له حدثني ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سافرت معه في بعض اسفاره. قال ابو وقيل لا ادري غزوة او عمرة. فلما ان اقبلنا قال النبي صلى الله عليه وسلم من احب ان يتعجل الى اهله فليتعجل. قال جابر فاقبلنا وانا على جمل لي ارمك ليس فيها شيئة والناس خلفي فبين انا كذلك يسقام علي فقال للنبي صلى الله عليه وسلم يا جابر استمسك فضربه بصوته ضربة فوسب البعير مكانه فقال اتبعه الجمل. قلت نعم. فلما قدمنا المدينة ودخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد في طائف اصحابه فدخلت عليه واقلت الجمل في ناحية البلاد فقلت له هذا جملك فخرج فجعل يطيف بالجمل ويقول لي الجمل جملنا فبعث النبي صلى الله عليه وسلم أواقي من ذهب فقال أعطوها جابر ثم قال استوفيت الثمن. قلت نعم. قال الثمن والجمل لك. باب الركوب على دابة صعبة والفحولة من الخيل. وقال راشد بن سعد كان السلف يستحبون الفحولة لأنها أجرى وأجسر. وبه قال حدثنا أحمد بن محمد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنهم كان بالمدينة فزعا فاستعار النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لأبي طلحة يقال له مندوب فركبه وقال ما رأينا من فزع وإن وجدناه لبحرا. باب طعام الفرس. وقال مالك يفهم للخير والبراجين من آل قوله والخيل والبغال والحمير لتركبوها ولا يفهم لأكثر من فرس. وبه قال گھوڑے کے ساتھ جہاز کرنا ہے تو ان کا مجاز کا اپنا ہے اور دو دوسرے گھوڑے دوسرا تین حصے ہوں گے. پر ہے کہ گھوڑا ہوتا ہے ایک حصہ ہوتا ہے جیسا ہوتے گھوڑے کا دو روپے ہو گئے. اور اول کا بھی نمازہ کا روایت ہے یہ سوچی رہی ہے کام ضرور کام
लेकिन असल लोग का हिस्सा है मुझे सारे وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا سهل بن يوسف عن شعبة عن أبي إسحاق قال قال رجل للبراء بن عازب رضي الله تعالى عنه وأنهم أخبرتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين قال لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يخر إن هوازن كانوا قوما رماة وإنا لما لقينا حملنا عليهم فانهزموا فأقبل المسلمون على غنائم واستقبلونا بالسهام فأما رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يخر فلقد رأيته وإنه لا بغلة البيضاء وإن أبا سفيان أخذ بلجامها والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب باب الركاب والغرب للدابة. وبه قال حدثنا عبيد بن اسماعيل عن ابي اسامه عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان اذا ادخل رجله في الغرب واستوت به ناقته قائمه فهل من عند مسجد ذي الخليفه باب ركوب الفرس العري. وبه قال حدثنا عمرو بن عون قال حدثنا حماد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه وانهم قال استقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم على فرس عري ما عليه فرس في عنقه شيء باب الفرس العري. وبه قال حدثنا عبد وبه قال حدثنا عبد الاعلى بن حماد قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن قتادة عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه ان اهل المدينه فزعوا مرة فركب النبي صلى الله عليه وسلم فرسا لابي طلحه كان يقطف وكان فيه قطاف فلما رجع قال وجدنا فرسكم على بحر فكان بعد ذلك لا يجارى باب السبت بين الخيل. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال اجرى النبي صلى الله عليه وسلم ما زمر من الخيل من الحفياء الى ثنية الوداع واجرى ما لم يزمر من الثنية الى مسجد بني زريع. قال ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وكنت في من اجرى وقال عبد الله حدثنا سفيان قال حدثني عبيد الله قال سفيان بين الحفياء الى الثنية 5 أميال او 6 وبين الثنية الى مسجد بني زريع ميل باب اضمار الخيل للسبق. وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا الليث عن نافع عن عبد الله ان النبي صلى الله عليه وسلم سابق بين الخيل التي لم تزمر وكان امضها من الثنية الى مسجد بني زريع وان عبد الله بن عمر كان في من سابق بها قال ابو عبد الله امدا غاية فقال عليهم الامد باب غاية السبق للخيل المزمرة. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية قال حدثنا ابو اسحاق عن موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال سابق رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الخيل التي قد أمرت فأرسلها من الحفياء وكان أمدها ثنية الوداع فقلت لموسى وكم بين ذلك قال 6 أميال أو 7 وسابق بين الخيل التي لم تزمر فأرسلها من ثنية الوداع وكان أمدها مسجد بني زريع قلت فكم بين ذلك قال ميل أو نحو وكان ابن عمر ممن سابق فيها باب ناقة النبي صلى الله عليه وسلم وقال ابن عمر أردف النبي صلى الله عليه وسلم وسامت على القصاء وقال المصر قال النبي صلى الله عليه وسلم ما قالت القصاء. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية قال حدثنا ابو اسحاق عن حميد قال سمعت انس رضي الله تعالى عنه وعنهم كان ناقة النبي صلى الله عليه وسلم يقال لها العزباء منها هنا ثم له النساء عن حماد عن ثابت عن انس رضي الله عنهم. وبه قال حدثنا مالك بن اسماعيل قال حدثنا زهير عن حميد عن انس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان للنبي صلى الله عليه وسلم ناقة تسمى العزباء لا تسبق قال حميد او لا تكاد تسبق فجاء اعرابي على قعود فسبقها فشق ذلك على المسلمين حتى عرفوا فقال حق على الله الا يرتفع شيء من الدنيا الا وضعه. باب بغلة النبي صلى الله عليه وسلم البيضاء قاله انس وقال ابو حميد اعدى ملك اية للنبي صلى الله عليه وسلم بغلة بيضاء. وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثني ابو اسحاق قال سمعت عمرو بن الحارث قال ما ترك النبي صلى الله عليه وسلم الا بغلته البيضاء وسلاحه وارضا تركها صدقه. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سفيان قال حدثني ابو اسحاق عن البراء رضي الله تعالى عنه وعنه قال له رجل يا ابا هريره وليتم يوم حنين قال لا والله ما ولى النبي صلى الله عليه وسلم ولكن ولى سرعان الناس فلقيهم هوازن بالنمل والنبي صلى الله عليه وسلم على بغلة بيضاء وابو سفيان بن الحارث اخذ بلجارها والنبي صلى الله عليه وسلم يقول انا النبي لا كذب انا ابن عبد المطلب باب جهاد النساء. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن معاوية بن اسحاق عن عائشة بنت طلحة عن عائشة ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت استعدت النبي صلى الله عليه وسلم في الجهاد فقال جهادكم الحج. وقال عبد الله بن الوليد حدثنا سفيان قال حدثنا معاوية بهذا. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن معاوية بهذا وعن حبيب بن ابي عمرة عن عائشة بنت طلحة عن عائشة ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم سأله نساؤه عن الجهاد فقال نعم الجهاد الحج.
باب غزوة المرأة في البحر. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا أبو إسحاق عن عبد الله بن عبد الرحمن الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال سمعت أنسا يقول دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم على بنت ملحان فاتكأ عندها ثم ضحك فقالت لم تضحك يا رسول الله؟ فقال ناس من أمتي يركبون البحر الأخضر في سبيل الله مثلهم مثل الملوك على الأسلة. فقالت يا رسول الله ادعو الله أن يجعلني منهم. قال اللهم اجعلها منهم. ثم عاد فضحك فقالت له مثل أو مما ذلك. فقال لها مثل ذلك. فقالت ادعو الله أن يجعلني منهم. قال أنت من الأولين ولست من الآخرين. قال أنس فتزوجت أو بادت النصانة فركبت البحر مع بنت القردة فلما قفلت ركبت دابتها فوقفت بها فسقطت عنها فماتت. باب حمل الرجل المرأة في الغزو دون بعض نسائه. وبه قال حدثنا حجاج بن منعم قال حدثنا عبد الله بن عمر الزبيري قال حدثنا يونس قال سمعت الزهري قال سمعت عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله عن حديث عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم كل حدثني طائفة من الحديث. قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرأ بين نسائه فأيتهن يخرج سامها خرج بها النبي صلى الله عليه وسلم فأقرأ بيننا في غزوة غزاها فخرجت يا سامي فخرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم بعدما أنزل الحجاب. باب غزو النساء وقتالهن مع الرجال. وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال لما كان يوم أحد انهزم الناس عن النبي صلى الله عليه وسلم ولقد رأيت عائشة بنت أبي بكر وأم سليم وإنهما لمشمرتان أرى قدم سوقهما تنقذان القرب وقال غيره تنقلان القرب على متونها ثم تفرغانها على متونهما ثم تفرغانه في أفواه القوم ثم ترجعان فتملأانها ثم تجيئان فتفرغانه في أفواه القوم. باب حمل النساء القرب إلى الناس في الغزو. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن ابن شهاب قال ثعلبة بن أبي مالك أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأنه قسم ملوكا بين نساء من نساء المدينة فبقي ملك جيد فقال له بعض من عنده يا أمير المؤمنين أعطي هذا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم التي عندك يريدون أم كلثوم بنت علي. فقال عمر أم سليط أحق وأم سليط من نساء الأنصار ممن بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عمر فإنها كانت تذكر لنا القرب يوم أحد. قال أبو عبد الله تذكر يستفيد. باب باب ملاوات النساء الجرحى في الغزو. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا بشر بن المفضل قال حدثنا خالد بن ذكوان عن الربيع بن معاذ قالت كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم نسقي الماء ونداوي الجرحى ونرد القتلى. باب رد النساء الجرحى والقتلى. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن المفضل عن خالد بن ذكوان عن الربيع بن معاذ قالت كنا نغزو مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فنسقي القوم ونقتلهم ونرد الجرحى والقتلى إلى المدينة. باب نوع الصم من البدن. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد بن عبد الله عن أبي بردة عن أبي موسى قال رمي أبو عامر في ركبته فانتهيت لنا إليه فقال انزع هذا السم فنزعته فنزع منه الماء فدخلت على النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فقال اللهم اغفر لعبيد أبي عامر. باب الحراسة في الغزو في سبيل الله عز وجل. وبه قال حدثنا إسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسلم قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال أخبرنا عبد الله بن عامر بن ربيعة قال سمعت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنها تقول كان النبي صلى الله عليه وسلم سير فلما قدم المدينة قال ليت رجلا صالحا من أصحابه يحرسني الليلة فإذ سمعنا صوت سلاح فقال من هذا؟ فقال أنا سعد بن أبي وقاص جئت لأحرسك ونام النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى بن يوسف قال حدثنا أبو بكر عن أبي حكيم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعرف عبد الدينار والدرهم والقطيفة والخميسة إن أعطي رضي وإن لم يعط لم يرفعه إسرائيل. ومحمد بن جهادة عن أبي حكيم وزاد لنا عمرو قال أخبرنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال تعرف عبد الدينار وعبد الدرهم وعبد الخميسة إن أعطي رضي وإن لم يعط سخطه تعرف وانتكس وإذا شيك فلن تقش توبى لعبد آخر بعنان فرسه في سبيل الله أشحث رأسه مغبرة قدمه إن كانت في الحراسة كان في الحراسة وإن كان في الساقة كان في الساقة وإن استأذن لم يؤذن له وإن شفع لم يشفع فتعسا كأنه يقول تعرف عبد الدينار وعبد الدرهم आपने फरमाया कि जो कम दिनार और दिरहम का गुलाम होता है यानी जो काम हासिल करने के होते हैं तो हलाल का
ہلاک ہو جائے وہ برباد بدعا کیا جائے جن کے قیامت کو اپنا معبود بنا لیا اور قیامت کو باتیں کرنے کے لیے ہمارا آرام کو بھی طرح کسی طرح کرے کہ کون سا حلال ہے کون سا بہادر خمیسہ خمیسہ کہتے ہیں اچھی چادر کو تو کوئی اچھا کپڑا حاصل کرنے کے لیے آدمی جو ہے وہ تو رہے اور اس میں آرام سے پرواہ نہ کرے تو وہ عبد الخمیسہ ہے جو غلام ہے وہ چادر کا جو پہننا چاہتا ہے اگر اس کو کچھ دے دیا جائے ہمارے غنیمت میں سے یا 10 مال میں سے سب کو ڈال لیں بڑی ہوتا اور اگر دوسرا دیا جائے تو کم ملا کوئی ناراض ہو جائے ایسے سب کو آپ فرمایا کہ برباد ہو جائے تباہ ہو جائے بدعا کیا سائنس کا بندہ کرنا ہو جائے اور کائنہ ہے تو وہ سب خدا کرے برباد ہو بنتا کرنا الٹا ہو جائے نہیں سب جو بڑی گر جائے کرنے کا تمہارا الٹا ہو جانا اولا ہو جائے بڑی کا تیسرا اور جب اس کو کھانا رہتے تو اس کو کھانا نکالے نہیں اس کا کھانا نکالا جاتا ہے تیسرا جو بچے چاہتے ہیں تمہارا اپنے کسی کو کھانا چھوڑ دینا اور کسی کا کسی بنانا کانٹے کو قیمتی وغیرہ میں لگے نکالنا تو ٹھیک اور کبھی کانٹا لگ جائے تو اس کو دکھایا جا جائے اس کی آگے بڑھواتی ہے سب کو جس سے دنیا داری کو بھی اپنا معمول بنا لیا ہو دنیا داری کو معمول بنا لیا ہو یہاں سے دنیا کا غلام ہو سر آپ کے اس کے مقابلے میں خبری سنائی کوئی خبری ہے لحاظ یہ کچھ کرنے کے لیے کہ آپ کو بھی بیان ترقی ملے گا جو اللہ کے راستے میں اپنے گھوڑے کی لگام پکڑے ہوئے چلا ہے ایسا مقصود جس کا سر بڑا گندا ہے بال نکلے ہوئے لیکن جہاز میں مقبولیت کی وجہ سے بال کو چلانے کا موقع نہیں ملا وہ قدمان اور ہم وہ بدلتے ہیں قدمان جو اس کے قدم میں مبارکی ہے اللہ کے راستے میں انسان سے حیران اگر وہ چوکیداری پر ہے تو چوکیداری پر ہے اور جیسے اگر اس کے عمل سے اس کو درجہ اگر اس کو پہلا نہیں بنانا چاہتا تو وہ پہلا درجے پر راضیہ بن پر ہے اس میں اس کو کوئی انکار نہیں ہے کہ وہ پہلا درجے کو مدد کیا لیکن جو بھی حدیث کہتے اس کے مطابق وہ عمل کرتا ہے اگر حیران پر مقرر کر جاتا ہے بلکہ انسان کا ملتا اور اگر لیکچر کے دوسرے حصے میں مقرر کر دیا جائے تو دوسرے حصے میں لیکچر کا بالکل دوسرے تیسرا حصہ ہوتا ہے جو دوسرے چلتا ہے تاکہ جیسے کہ وہی آگے لوگوں نے جو چیزیں نہیں چھوڑی تاکہ دوسرے کو بھی وہ ساما ہوتا ہے تو اگر ساما لوگ بن جائے چاہتے ہیں ساما میں ہو گیا تو جب اس کو اپنی طرف سے کوئی مطالبہ نہیں ہے کہ کوئی مجھے آگے منتخب کیا جائے آگا وجہ کیا جائے بلکہ ابھی اللہ کے راستے میں جہاز کر رہا ہے ابھی جہاں پر بھی لے جا کر مقرر کرتے وہ اوپر راضی ہے اس کے اندر کوئی اس کو شکار نہیں ہوتا ارے سمجھے اگر گزرتا اور جتنا بیچارہ دنیا کے اعتبار سے ایسا کم حیثیت آدمی ہے کہ اگر اس کی جگہ جانے کی اجازت کامل کی اجازت ہے اگر کسی بارش کرے تو جو ضرور لگتی ہے تو دنیا کے اعتبار سے اس کا کوئی منصب نہیں کوئی مقام نہیں کوئی حیثیت نہیں لوگ ان کو اجازت دینے سے بھی منع کرتے ہیں اگر وہ کسی بارش کرے تو بارش کو نہیں کرتے تو ایسے جب کوئی فرمایا تو کوئی کمی ہے تفصیل میں لیکن اللہ سے بات بتانا چاہا ایسا جب بڑا قیمتی ہے اور اس کو اگر بڑے دوسرے درجات چلیے فتاة كأنه يقول فأتاكهم الله وخيبهم الله طيب أقوال من كل شيء طيب وهي ياء حولت إلى الواء وهي من يتيب باب فضل الخدمة في الغزو وبه قال حدثنا محمد بن عرالة قال حدثنا شعبة عن يونس بن عبيد عن ثابت بن البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال
سعدت جرير بن عبد الله فكان يخدمني وهو اكبر من انس. قال جرير اني رايت الانصار يصنعون شيئا لا اجد احدا منهم الا اكرمته. وبه قال حدثني وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني محمد بن جعفر قال عن عمرو بن عمرو مولى المطلب بن حنسب انه سمع انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه يقول خرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الى خيبر اخدمه فلما قدم النبي صلى الله عليه وسلم راجعا وبدا له احد قال فهذا جبل يحبنا ونحبه ثم اشار بيده الى المدينه وقال اللهم اني احرم ما بين لابتيات كتحريم ابراهيم مكه اللهم بارك لنا في ساعنا ومدنا. وبه قال حدثنا سليمان بن داود ابو الربيع عن اسماعيل بن زكريا قال حدثنا عاصم عن مؤرخ الاجلي عن انس قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم اكثرنا ذلا الذي يستذل بكسائه واما الذين صاموا فلم يعملوا شيئا واما الذين افطروا فبعثوا الركاب وامتحنوا وعالجوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ذهب المفطرون اليوم بالاجر باب فضل من حمل متاع صاحبه في السفر. وبه قال حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل ما عليه صدقه كل يوم يعين الرجل في دابته يحامل عليها ويرفع عليها متاعه صدقه والكلمه الطيب وكل خطوه يمشيها الى الصلاه صدقه ودل الطريق صدقه. باب فضل رباط يوم في سبيل الله وقول الله يا ايها الذين امنوا اصبروا صابروا ورابطوا الايه. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير انه سمع ابا النضر قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن ابي حازم عن سالم بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رباط اليوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها وموضع صوت احدكم من الجنه خير من الدنيا وما عليها والروحه يروح على العبد في سبيل الله او الغضب خير من الدنيا وما عليها. باب من غدا بسبيل الخدمه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب عن عمرو عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه وعنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لابي طلحه التمس غلاما من غلمانكم يخدمني حتى اخرج الى خيبر فخرج ابو طلحه مردسي وانا غلام رعاق الحلم فكنت اخدم رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا نزل فكنت اسمعه كثيرا يقول اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وزلع الدين وغلبة الرجال. ثم قدمنا خيبر فلما فتح الله عليه ذكر له جمال سفية بنت حيي بن احسب وقد قبل زوجها وكانت عروسا فاستفاها رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه فخرج بها حتى اذا بلغنا سد الصباح حلت فبنى بها ثم تناها حيثا في رفعها الصغير. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آذن من حولك فكانت تلك وليمة رسول الله صلى الله عليه وسلم على سفية. ثم خرجنا الى المدينة قال فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحوي لها وراءه بعباءة ثم يجلس عند بعيره فيجع ركبته فتضع سفية رجلها على ركبته حتى تركب فسرنا حتى إذا أشرفنا على المدينة نظر إلى أحد فقال هذا جبل يحبنا ونحبه. ثم نظر إلى المدينة فقال اللهم إني أحرم ما بين لابتي هذه مثل ما حرم إبراهيم مكة اللهم بارك لهم في مدهم وصاعهم. باب ركوب البحر. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن محمد بن يحيى بن حبان عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال حدثتني أم حرام أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخير لا فاستيقظ وهو يذهب قالت يا رسول الله ما يذهبك قال عجبت من قوم من امتي يركبون البحر كالملوك على الاسره فقلت يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منهم قال انت منهم. ثم نام فاستيقظ وهو يذهب فقال مثل ذلك مرتين او ثلاثا قلت يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منهم فيقول انت من الاولين فتزوج بها وزادت ابن الصامت فخرج بها الى الغزو فلما رجعت قربت دابه لتركبها فوقعت فاندقت عنقها. باب من استعان بالضعفاء والصالحين في الحرب. وقال ابن عباس اخبرني ابو سفيان قال لي قيس قال لي قيس سألتك أشراف الناس اتبعوا أم ضعفاؤهم فزعمت ضعفاؤهم وهم أتباع الرسل. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا محمد بن طلحة عن مصعب بن سعد قال رأى سعد أن له فضلا على من دونه فقال النبي صلى الله عليه وسلم هل تمسون وترزقون إلا بضعفائكم. وبه قال
ख्याल में तब्दील ना हो जाए, तकब्बुर में तब्दील ना हो जाए, तो आपने उसकी ख्याल में हमारी को करूँगा और तो रखूँगा इलाज होगा। तुम्हारी जो मदद होती है जो मिलता है तो तुम्हारे बाबा की वजह से मिलता है। अल्लाह तुम्हारा बाबा को रहम फरमाते हैं, उसकी वजह से बदलिया की होती है, उसकी वजह से मिलता है। यार किसी को हासिल न समझो, अपने आप को उनसे وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا سفيان عن عمرو انه سمع جابر عن ابي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ياتي زمان يغدو فيه فئام من الناس فيقال فيكم من صحب النبي صلى الله عليه وسلم فيقال نعم فيفتح عليه، ثم ياتي زمان فيقال فيكم من صحب اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فيقال نعم فيفتح، ثم ياتي زمان فيقال فيكم من صحب اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فيقال نعم فيفتح. باب لا يقول فلان شهيد. قال ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم الله اعلم بمن يجاهد في سبيل الله، الله اعلم بمن يسلم في سبيله. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن ابي حازم عن سالم بن سعد بن سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم التقى هو والمشركون فاقتتلوا، فلما مال رسول الله صلى الله عليه وسلم الى عسكره ومال الاخرون الى عسكرهم، وفي اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل لا يدع لهم شعزة ولا فازة الا اتبعها يضربها بسيفه، فقال ما اجزأ منا اليوم احد الا كما اجزأ فلان، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اما انه من اهل النار، فقال رجل من القوم انا صاحبه، فخرج معه قال كلما وقف معه واذا اسرع معه. قال فجرح الرجل جرحا شديدا فاستعجل الموت فوضع نسل سيفه بالارض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل على سيفه فقتل نفسه، فخرج الرجل الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال اشهد انك رسول الله. قال وما ذاك؟ قال الرجل الذي ذكرت انفا انه من اهل النار، فاعظم الناس ذلك فقلت انا لكم به، فخرجت في طلبه ثم جرح جرحا شديدا فاستعجل الموت فوضع نسل سيفه في الارض وذبابه بين ثدييه ثم تحامل عليه فقتل نفسه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك ان الرجل لا يعمل بعمل اهل الجنه فيما يبدو للناس وهو من اهل النار، وان الرجل لا يعمل عمل اهل النار فيما يبدو للناس وهو من اهل الجنه. باب التحريض على الرمي على الرمي وقول الله واعدوا لهم ما استطعتم من قوه من رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن يزيد بن ابي عبيد قال سمعت سلمة بن الاكوع قال مر النبي صلى الله عليه وسلم على نفر من اسلم ينتسلون، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارموا بني اسماعيل فان اباكم كان راميا وانا مع بني فلان. قال فامسك احد الفريقين بايديهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا ترمون؟ قالوا كيف نرمي وانت معهم؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم ارموا وانا معكم كلكم. وبه قال حدثنا ابن نعيم ابو نعيم قال حدثنا عبد الرحمن بن الغسيل عن حمزة بن ابي وسيد عن ابيه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يوم بدر حين صرفنا لقريش واصطفوا لنا اذا اكتبوكم فعليكم بالنبل. قال ابو عبد الله اكتبوكم يعني اكثركم. باب الله بالحراب ونحوها. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن معمر عن الزهري عن ابن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال بين الحبشه يلعبون عند النبي صلى الله عليه وسلم بحرابهم، دخل عمر فاهوى الى الحصى فحسبهم بها فقال دعهم يا عمر. وزاد على علي حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر في المسجد. وباب المزن ومن تسلك بترك صاحبه وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا الاوزاعي وعن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال كان ابو طلحه يتسلك مع النبي صلى الله عليه وسلم بترك واحد، وكان ابو طلحه حسن الرمي وكان اذا رمى تشرف النبي صلى الله عليه وسلم فينظر الى موقع نبله. وبه قال حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن ابي حازم عن سالم بن سعد رضي الله تعالى عنه قال لما كسرت بيضة النبي صلى الله عليه وسلم على راسه واذنه وجهه وكسرت رباعيته وكان علي يختلف بالماء في المجن وكانت فاطمه تقتله، فلما رات الدم يزيد على الماء كسرت عمدت لها سن فارقتها فالتقطها على جرحه فارقا الدم. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن الزهري عن مالك بن حسن بن الحدثان عن عمر قال كانت اموال بني النذير مما اعطى الله على رسوله مما لم يجد المسلمون عليه بخيل ولا ركاب، فكانت لرسول الله صلى الله عليه وسلم خاصه، وكان ينتقل على اهله نفقه سنته ثم يجعل ما بقي في السلاح والقراء عزبه في سبيل الله. باب. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن سعد بن ابراهيم قال حدثني عبد الله بن شداد قال سمعت علي رضي الله تعالى عنه يقول ما رايت النبي صلى الله عليه وسلم يفدي رجلا بعد سعد سمعته يقول ارمي فداك ابي وامي. باب الدرع.
وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني ابن وهب قال عمرو حدثني ابو الاسود عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وعنده جاريتان تغنيان بغناء بقاس فاستجع على الفراش وحول وجهه فدخل ابو بكر فانتهرني وقال مزمارة الشيطان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فاقبل عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال دعهما فلما عمل غمستهما فخرجتا قالت وكان يومئذ ويلعب الصيدان بالدرق والحراب فإما سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم وإما قال لي أتستهين أن تنظري فقلت نعم فأقامني وراءه خدي على خدي ويقول دونكم بني أرسلة حتى إذا مللت قال حدث قلت نعم قال فذهبي قال أحمد عن ابن وهب فلما غفل باب الحمائر وتعليق السيف بالعنق وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه وعنهم قال كان النبي صلى الله عليه وسلم احسن الناس واشجع الناس وقد فزع اهل المدينه ليله فخرجوا نحو الصوت فاستقبلهم النبي صلى الله عليه وسلم وقد استبرأ الخبر وهو على فرس لأبي طلحة عرين وفي عنقه السيف وهو يقول لم تراه ثم قال وجدناه بحرا او قال انه لبحر باب ما جاء في كلية السيف وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله قال حدثنا الاوزاعي انه قال سمعت سليمان بن حبيب سمعت ان ابا امامه يقول لقد فتح الفتوح قوم ما كانت كلية سيوفهم الذهب ولا الفضة انما كانت كليتهم الالاب والآنس والحديد باب من علق लोगों ने कुछ हाथ की है जिससे परिवारों का जीवन न सोना होता है चाहिए आकार चाहिए तो उनका जीवन क्या होता है आजादी दाम चाहते हो जो आज जो उनकी जानवर की चीजें होती है उसको खुद करते काम बनाए पूरे वायुआगत और सीता जो हम मतलब सरकारें को खूबसूरत नहीं होती थी कोई मुसलमान नहीं होती थी कोई पेट्रोल डालने की चाहे तो है लेकिन उन्हीं सरकारों ने पैदा किया है पैसा मुश्किल का और यहाँ और अब सरकारों में स्त्रियाँ करने लगा जैसे बहुत मुसलमान करने लगे तो सरकारें ऐसा हो باب من علق سيفه بالشجر في السفر عند القائلة وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سنان بن ابي سنان الدولي وابو سلمة بن عبد الرحمن ان جابر بن عبد الله اخبرهما انه هذا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد فلما قفل رسول الله صلى الله عليه وسلم قفل معه فادركتهم القائلة في واد كثير العذاب فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم وتفرق الناس يستظلون بالشجر فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت ثمرة فعلق بها سيفا ونمنا نومة فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعونا وإذا عنده أعرابي فقال إن هذا اخترق علي سيفي وأنا نائم فاستيقظت وهو في يد الفلتة فقال من يمنعك مني قلت الله الله ثلاثا ولم يعاقبه واحد وجلس ورواه موسى بن إسماعيل عن إبراهيم بن سعد عن الزهري قال فشام السيف فها هو ذا جالس ثم لم يعاقب باب لبس البيضة وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابيه عن سالم انه سئل عن جرح النبي صلى الله عليه وسلم يوم احد فقال برحه وجه النبي صلى الله عليه وسلم وقتلت رباعيته وهشمت البيضة قال على راسه فكانت فاطمة تغسل الدم وعلي يمسك فلما رأت ان الدم لا يزيد الا كثرة اخذت حسيرا فاهرقته حتى صار رمادا ثم الزقته فاستمسك الدم باب من لم يرى كثرة سلاح عند الموت وبه قال حدثنا عمرو بن عباس قال حدثنا عبد الرحمن عن كان عن ابي اسحاق عن عمرو بن الحارث قال ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم الا سلاحه وبغلة بيضاء وارضا جعلها صدقه باب تفرق الناس عن الامام عند القائلة والاستدلال بالشجر وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سنان بن ابي سنان وابو سلمة عن جابر اخبرهما قال وحدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال اخبرنا ابن شهاب عن سنان بن سنان الدولي ان جابر بن عبد الله اخبره انه هذا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فادركهم القائلة في واد كثير العذاب فتفرق الناس في العذاب فيستدلون بالشجر فنزل النبي صلى الله عليه وسلم تحت شجرة فعلق بها سيفه ثم نامت فاستيقظ ورجل عنده وهو لا يشعر به فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان هذا اخترق سيفي فقال من يمنعك مني قلت الله فشام السيف وهو ذا جالس ثم لم يعقل باب ما قيل في الرماح
في الرماح. ويذكر عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم جعل رزقي تحت ذل رمحي وجعل الذلة والصغار على من خالف امري. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن نافع مولى ابي قتادة الانصاري عن ابي قتادة رضي الله تعالى عنه انه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كان ببعض طريق مكة تخلف مع أصحاب له مسلمين وهو غير مسلم فرأى حمار وحشيا فاستوى على فرسه فسأل أصحابه أن ينابلوا صوته فسألهم رمحه فأبوا فأخذه ثم شد على الحمار فقتله فأكل منه بعض أصحابه وأبى بعض فلما أدركوا رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوا عن ذلك فقال إنما هي طعمة أطعمكموها الله. وعن زيد بن أسلم على طائر بن يسار عن أبي قتادة في الحمار الوحشي مثل حديث ابن النضر وقال هل معكم من لحمه شيء. باب ما قيل في درع النبي صلى الله عليه وسلم والقميص في الحرب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أما خالد فقد احتبس أدراعه في سبيل الله. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب قال حدثنا خالد عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال النبي صلى الله عليه وسلم وهو في قبة يوم بدر اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك اللهم إن شئت لم تعبد بعد اليوم. فأخذ أبو بكر بيده فقال حسبك يا رسول الله فقد ألححت على ربك وهو في الدرع فخرج وهو يقول سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. وقال وهيب حدثنا خالد يوم بدر. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم قالت توفي النبي صلى الله عليه وسلم ودرعه مرهونة عند يهودي ب30 صاعا من شعير. وحدثنا معلم قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش وقال رهنه درعا من حديد وقال يعني حدثنا الأعمش درعا من حديد. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ابن طاووس عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مثل البخيل والمتصدق مثل رجلين عليهما جبتان من حديد قد اصطلت أيديهما إلى تراقيهما فكلما هم المتصدق بصدقة اتقعت عليه حتى تؤتي أثره وكلما هم البخيل بصدقة انقبلت كل حلقة إلى صاحبتها وتقلصت عليه وانضمت يداه إلى تراقيه. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول يجهد أن يوسعها فلا تتسع. باب الجبة في السفر والحج. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن أبي جحاح مسلم عن مسروق قال حدثني المغيرة بن شعبة قال انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته ثم أقبل فتلقيته بماء فتوزأ وعليه سبة شامية فتمضمض واستنشق وغسل وجهه فذهب يخرج يديه من ثميه فكان زيتين فأخرج الماء من تحت فغسلهما ومسح برأسه وعلى خفيه. باب الحرير في الحرب. وبه قال حدثنا أحمد بن المقدام قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا سعيد بن قتادة أن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثهم أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص لعبد الرحمن بن عوف والزبير في قميص من حرير من حقة كانت بهما. وبه قال ये खलील का बड़ी पहले की इजाजत थी बाकी लोग को खारिज को इलाज उसकी वजह से हम चाहते कहते हैं खारिज खलील भी इस्तेमाल हो सकता है दो रूपों में एक जब कोई बीमारियों का इलाज होती तो जैसे खारिज की दूसरे इस्तेमाल करकर पहनना चाहते हैं परिवार के ऊपर फिर जाए परिवार का ऐसे नामों को कहते हैं खारिज खलील की इस्तेमाल करें। इमाम मसलक का फरमाते हैं तुम्हारी खरीद की इजाजत नहीं है लेकिन वो पकड़ा जाएगा जिसका पुराना खरीद हो और ताना रहे आम बाजार में वो भी ऐसे होता जिसका पुराना खरीद हो ताना रहे हो लेकिन इस हालत में वो पकड़ा करने जाएगा जिसका पुराना खरीद और ताना रहे होता है जी। وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا همام عن قتادة عن انس قال وحدثنا محمد بن سنان قال حدثنا همام عن قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه وعنهم ان عبد الرحمن والزبير شكوا الى النبي صلى الله عليه وسلم يعني القمل فارخص لهما في الحرير فرايت عليهما في غزات. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة قال اخبرني قتادة ان انس رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثهم رخص النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الرحمن بن عوف والزبير بن العوام في حرير. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة انه قال سمعت قتادة عن انس رضي الله تعالى عنه وانهم رخص او رخص لهما لحكة كانت بهما باب ما يذكر في السكين. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني ابراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن جعفر بن عمرو بن أمية الزمري عن ابيه رضي الله تعالى عنه وعنهم قال
رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل من كتف يحتج منها ثم دعي إلى الصلاة فصلى ولم يتوضأ. وله قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري وزاد فألقى السكين باب ما قيل في قتال الروم. وله قال حدثنا إسحاق بن يزيد الدمشقي قال حدثنا يحيى بن حمزة قال حدثني ثور بن يزيد عن خالد بن معدان أن عمر بن الأسود العنسي رضي الله تعالى عنه وعنهم حدثه أنه أتى عبادة بن الصامت وهو نازل في سائر وهو في بناء له ومعه أم حرام فقال عمر فحدثتنا أم حرام أنها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول أول جيش من أمتي يغزون البحر قد أوجبوا. قالت أم حرام قلت يا رسول الله أنا فيهم قال أنت فيهم قالت ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أول جيش من أمتي يغزون مدينة قيصر مغفور لهم فقلت أنا فيهم يا رسول الله قال لا. باب قتال اليهود. अब ये सारे रेस्पेक्ट हो जाता है यदि जो मुआवजा करते हैं उसके बाद इस्तेमाल किया है कि जिससे ये बताना चाहिए जिससे मकबूल जरूर तो ऐसे जमहूर का कहना है कि ये जो हिंदुस्तान के लिए है उस वक्त तक जिससे बनाते वो माफ हो जाए जो दुनिया के करते लोग हैं उस वक्त तक उनसे जिससे बनाते वो माफ बाद में अगर दूसरे गुना किया हो तो वो प्रकरण को जाती है और यकीन से जो मामला शादी हुए अगर उनका आगे पर वो बात नहीं तो इसलिए ये है कि उससे वो बनाती नहीं है अगर जिसको विधायक हो रहा है दो टाइम के खिलाफ होगा दवाई की वो बाकी थी तो उसके बाद के खिलाफ भी باب قتال اليهود. وبه قال حدثنا إسحاق بن محمد بن الفرزي وقال حدثنا مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تقاتلون اليهود حتى يقتل أحدهم وراء الحجر فيقول يا عبد الله هذا يهودي وراء فقل. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم وقال حدثنا جرير بن مبارك بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقاتل اليهود حتى يقول الحجر وراءه اليهودي يا مسلم هذا يهودي وراء فقل. باب قتال الترك. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا جرير بن حازم قال سمعت الحسن يقول حدثنا عمرو بن تغلب قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من أشراط الساعة أن تقاتلوا قوما ينتعلون نعال الشيء وإن من أشراط الساعة أن تقاتلوا قوما إراد الوجوه كأن وجوههم المجان المطلقة. وبه قال حدثنا سيد بن محمد قال حدثنا يعقوب قال حدثنا أبي عن صالح عن الأعرج قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى تقاتل الترك صغار الأعين حمر الوجوه تلك الأنوث كأن وجوههم المجان المطلقة ولا تقوم الساعة حتى تقاتل قوما نعالهم الشعر. باب قتال الذين ينتعلون الشعر. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عن سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تقوم الساعه حتى تقاتل قوما نعالهم الشعر ولا تقوم الساعه حتى تقاتل قوما كأن وجوههم المجان بالمطلقه. قال سفيان وزاد فيه ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريره روايه صغار الاعين زلف العيون كأن وجوههم المجان بالمطلقه. باب من خص اصحابه بالعزيمه ونزل عن دابته واستنفر. وبه قال حدثنا عمرو بن خالد الحراني قال حدثنا زهير قال حدثنا ابو اسحاق قال سمعت البراء رضي الله تعالى عنه وعنهم وسأله رجل أكنتم فرطتم يا أبا عمارة يوم حنين قال لا والله ما ولى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكنه خرج سبان أصحابه وأخصافه مخسرا ليس بسلاح فأتوا قوما رماة جماعة أوازنا وبني نصر ما يقابل يسقط لهم سهم فرشقوهم رشقا ما يقعدون يخطئون فأقبلوا هنالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو على بغلته البيضاء وابن عمه أبو سفيان بن الحارث بن عبد المطلب يقود به فنزل واستنفر ثم قال أنا النبي لا كذب أنا ابن عبد المطلب ثم سقط أصحابه. بسم الله الرحمن الرحيم. باب الدعاء على المشركين بالهزيمة والزلزلة. وبالسند المتصل منا الى الامام الهمام الحافظ الحجة امير المؤمنين بالحديث ابي عبد الله محمد بن اسماعيل البخاري رحمه الله تعالى متعنا بعلومه وقيومه وبركاته امين. قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا عيسى قال حدثنا هشام عن محمد بن عبيد عن علي رضي الله تعالى عنه وعنه قال لما كان يوم الاحزاب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من الله بيوتهم وقبورهم نارا شغلون عن الصلاه الوسطى حتى غابت الشمس. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سلطان عن ابن ذكوان من اعرج عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو في القنوت اللهم انجي سلمة بن هشام اللهم انجي الوليد بن الوليد اللهم انجي عياش بن ابي ربيعه اللهم انجي المستضعفين من المؤمنين اللهم زد وطاعتك على مدر اللهم سلمك في يوسف
وبه قال حدثنا احمد بن محمد قال حدثنا عبد الله قال اخبرنا اسماعيل بن ابي خالد انه سمع عبد الله بن ابي عوف رضي الله تعالى عنه وعنهم يقول دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاحزاب على المشركين فقال اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اللهم اهدنا الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا جعفر بن عون قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في جبل الكعبه فقال ابو جهل وناس من قريش ونحرت جزور من ناحيه مكه فارسلوا فجاءوا من سراها وطرحوه عليه فجاءت فاطمه فالقته عنه وقال اللهم عليك بقريش اللهم عليك بقريش اللهم عليك بقريش لابي جهل بن هشام وعتبه بن ربيعه وشيبه بن ربيعه واليمين بن عتبه وابي بن خلف وعتبه بن ابي معيط قال عبد الله فلقد رايته في قريب بدر قتلا قال ابو اسحاق ونسيت السابع قال ابو عبد الله وقال يوسف بن ابي اسحاق عن ابي اسحاق ومية بن خلف وقال شعبة مية وقال ابي وصحيح مية. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن نجيب عن ابن ابي مليكه عن عائشه رضي الله تعالى عنها وعنهم ان اليهود دخلوا على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا السلام عليك فلعنتهم فقال ما لك قالت اولم تسمع ما قالوا فقال فلم تسمع ما قلت عليكم. باب هل ينشد المسلم اهل الكتاب او يعلمهم الكتاب. وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا ابن اخي ابن شهاب عن عمه قال اخبرنا عبد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود ان عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهما اخبره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب الى قيصر وقال فان توليت فان عليك اسم الرسلين. باب الدعاء للمسلمين بالهدى يتالفهم. وبه قال حدثنا من جمال قال اخبرنا سعيد قال حدثنا ابو الزناد عن عبد الرحمن قال قال ابو هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قدم الطفيل بن عامر الدوسي واصحابه على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله ان دوسا حسد وابت فدعوا الله عليها فقيل هلك الدوس فقال اللهم اهد دوسا واتي بهم. باب دعوه اليهود